على جانب اخر كان عندنا فلوران بنجي، واحد من المديرين الفنيين على فكره المميزين جدا، المميزين جدا والمديرين الفنيين يا جماعه اللي عندهم اللي كنا لسه بنقوله من شويه، فكره شخصيه افريقيا، فكره افريقيا عامله ازاي. ربما لما تيجي تحط السي في بتاعه جنب كولر، هو مش افضل من كولر ولا عنده الخبرات بتاعت كولر، وحتى لو درب منتخب افريقي كولر درب منتخب النمسا وصل بيه العاشر على العالم، ولكن كل حاجه لها معطياتها. فالراجل ده اللي ليه تجارب ناجحه جدا مع نهضه بركان وفيتا كلوب، وكان طور من الفريق فيتا كلوب ووصله ان هو الحته متقدمه جدا مقارنه نهائي. ان كان في كمان مازن بيعمل فوارق عن فيتا كلوب. لا، سنوات فيتا كلوب مع فلوران ايبنجي مختلفه، درب منتخب الكونغو وحقق نتائج ايجابيه جدا جدا جدا. الراجل ده يا جماعه كان عنده افضليه النهارده، مش افضليه علم التاكتكس اللي في دماغه خالص، افضليه ان هو عارف من اين تؤكل الكتف في افريقيا. عشان كده عايزين نقول لكم ان المباراه دي احنا واثقين ان هيكون لها ايجابيات كتيره جدا، بس نطلع نسمع فلوران ايبنجي قال ايه وشاف النادي الاهلي ازاي وشاف الامور ازاي، ونرجع نعقب عشان نعرفكم امور كتيره جدا. Avec cette équipe, cette belle équipe d'Ali, mais on a su l'adapter, on a su l'aborder comme il fallait. En jouant notre jeu, en n'ayant pas peur. Donc on n'a pas reculé. Donc on a fait face jusqu'à ce qu'on ait marqué le but. Malheureusement, on a continué à jouer. Malheureusement, on a raté le pénalty. Et à partir du moment où on a raté le pénalty, on a trop reculé. Et on a laissé cette équipe d'Al Ahly reprendre vie. Et ça a été difficile jusqu'à la fin. Mais on a tenu. Tactiquement, on était bon. Techniquement, il faut améliorer encore les passes. Mais sinon, et mentalement, on était présent, on était costaud. Donc, on prend les trois points. Mais tout n'est pas parfait et on va continuer à travailler. المشاكل اللي كانوا قبل المباراة حاول نتجاوزهم وحافظنا على إيقاع اللاعب ديالنا، يعني في المشتوم الأول حافظنا على ما غيرنا من الناس اللي اتخذنا، سجلنا الهدف الأول. المشكل اللي صار بعد التضييع لضربة جزاء، اللاعب مباشرة ركنوا للدفاع. من ناحية تكتيكية كنا أوكي، في من ناحية الفنية كانوا بعض أخطاء في التمريرات غنشتغلوا عليهم مستقبلا. حاليا الفوز لا يعني باننا قطعنا مرحله مهمه للتاهيل، ولكن عندنا عمل اخر عن وجود المباريات القادمه. Hier, dans la conférence de presse, vous avez parlé de l'Hilal. Est-ce que vous avez trouvé l'Ahly comme vous avez parlé hier ou un truc différent? Non, comme on avait parlé. Hier, je vous avais dit que je ne pense pas qu'ils allaient changer. Donc, ça reste une bonne équipe et nous, on les a joués comme il fallait. On n'a pas eu peur d'eux, on a joué notre jeu, ce qui était différent de ma mélodie où on n'a pas joué notre jeu. Donc félicitations aux joueurs aujourd'hui. كما قلت لكم الامس الاهلي لن ما غير اي حاجه، حافظ على نفس النهج اللي كان فيه في السابق في كاس العالم. حنايا كذلك حافظنا على النهج ديالنا، ما كناش خايفين منهم. كنا معاهم ند للند، العكس اللي كان في مباريات مباراه سان داونز، لان مباراه سان داونز ما كناش ما لعبناش اللعب اللي المفروض نلعبوا. لهذا الاساس مبروك على اللاعبين على الفوز تاعهم، الفوز للاعبين. اسكو يا ان كلاسيفيكاسيون بور لي تيرور دو بيلانتي؟ اسكو تا با بور لو مومون كولي بو لا بيردي الى غاتي لو بيلانتي؟ il va avoir un cours au niveau mental. Non, ce sont des joueurs de football. Tous les joueurs, même les grands joueurs, ont déjà raté les pénalties. Ça, c'est un exercice qu'il aime bien et il le travaille. Donc, bon, aujourd'hui, il a raté, mais en général, il les marque. Mais il y a une hiérarchie à chaque fois. À chaque match, on désigne le premier tireur, le deuxième et le troisième, à chaque fois. Aujourd'hui, c'était Lilepo, Momo et David. كما عارفين احنا عندنا ترتيب تاع اللاعبين اللي ضربوا ضربات جزاء، رقم واحد ليبو، رقم اثنين محمد، ورقم ثلاثه ديفيد. بالنسبه ليبو هو هذا التمرين تسويه كل مباراه او وراء كل مباراه كان دائما تسجل، واليوم ضيع، ولكن ما ننساوش بان اكبر اللاعبين سبق لهم ضيعوا ضربات جزاء. ليه كلام فلوران ايبنجي هنا مهم؟ لان الراجل يا جماعه اشتغل على كل تفصيله لها علاقه بالحاجات اللي هي عنده افضل من فنيا، يعني هو عارف
انا عارف ان النادي الاهلي ده اللي راجع من كاس عالم الانديه، لاعب ريال مدريد والنادي اللي وصل النهائي، هو النادي الاهلي. فالراجل اشتغل على التفاصيل اللي عنده افضليه فيها مش الامور الفنيه بس، وده اللي عشان كده بقول لكم ما بيجيش غير مع الوقت. واخيرا عايز اقول حاجه يا جماعه، اي حاجه بتحصل واي كلام بيتقال وهتلاقي الناس عايزه تصرح والناس عايزه تقول، لازم تعرف ان ده قدرك، قدر البطل. تخيل ريال مدريد جاي يلعب مع اي فريق هنا افريقي، كان هيبقى حوافزه ايه، دوافعه ايه، ردود افعاله على اي نتيجه ايه؟ انت مش كانك ريال مدريد، انت فعلا ريال مدريد القاره، وانت فعلا تاني نادي على مستوى العالم تحقيقا للبطولات القاريه بعد ريال مدريد. هو ده قدرك، الناس بتبص لك كده. عشان كده لما تلاقي اي ردود افعال او اي كلام عن النادي الاهلي اوعى تزعل، اعرف ان النادي الاهلي كبير وكبير قوي، وعشان كده الفوز عليه او التعادل معاه بيكون ردود الافعال عليه مش هي الاعتياديه بالنسبه لك، ومش هي المنطقيه بالنسبه لك، واللي مش بتخضع لامور وحسابات طبيعيه ولا كلام طبيعي. في اللحظات اللي زي دي الناس بتتجاهل كل حاجه، تتجاهل التاريخ والفوارق والارقام، وتتجاهل كل حاجه، وتركز في نشوه الانتصار على فريق هو فعلا الانتصار عليه في قاره افريقيا هو حلم.